اشرف من الباقة والعراق. زين، هسه انت عندك مشاكل ويا الدولة، انا شو اللي شغله؟ زين، هسه عضة سنين بالتفق، هسه شلون والله وياك اليوم انا اقضيها؟ انت شريف، انت وفي. عم، انت وين عرفتني اني وفي؟ انت ماشي وياي، صاحبي، طالع وياي. انا ترى جديد عن المنطقة وكل شيء ما اندله ولا اعرف. خلصني وامشي عني لا اعضك هسه واسويك مهزله قدام الوادم. ماكو بعد، اخاطب الكلاب احسن. زين، انت هسه تقول اخاطب الكلاب، انت جاي تمدح بي، تغلط علي، تهين بي قدام الوادم. انت شنو عبالك ما عندي عمام؟ اكضك واسحلك سحل هسه قدام الوادم هنا بالطينه وخلي الوادم تضحك عليك. عمك كان في مشاركة ورحت اليوم، ما تقول لي طشت علي شنو؟ شوف شلون يفتهم، باع الكلب شلون يفتهم. عمي، انت اذا ما طلعت تتعاطى انا ما احكي. انا كل شيء ما افتهم من عندك، صار لك ساعة تعوى علي، ما افتهم من عندك. انت جاي تقول ما ادري، يعني انت اليوم افتهم، ما ادري شو افتهم من عندك، شو افتهم؟